راديو باب جديد. غازي يظهر لي convocation المنتخب جات بعد تعب كبير السنة. صحيح، معناتها الحمد لله يا ربي ما كانش معناتها بالسهل. العباد الكل عاونتني بال staff بصحابي، معناتها c'est normal واحد باش يمشي لل haut niveau كيما كيكا، باش يلعب مع جوارات كبار في المنتخب. ان شاء الله هذه معناتها كيما نقولوا اول pas لي انا ال carrière، ان شاء الله نكمل في ال rendement هذاك. ان شاء الله يظل palier اخر مع المنتخب، طموحات اخرين ان شاء الله. اكيد، يعني واحد باش يقف في ال pas هذه يحب معناتها يمشي لقدام، يشوف الطموحات نتاعو. ان شاء الله ربي يوفقني ويكونوا معايا والناس الكل تقف معايا، خاطر مش بالسهل معناتها واحد باش يمشي ل l'équipe nationale ولا يلعب في équipe كبيرة كيما Club Africain. ان شاء الله واحد يكمل بنفس ال rendement.